الكعك الوجدي المقرمش وصفة اللي ناجحة 100%، فكيجي مقرمش وهشيش ولذيذ للغاية. فيلا نشوفوا المكونات وطريقة التحضير. غادي نبداو على بركة الله. فبالنسبة للمكونات غادي نحتاج كيلو ديال الدقيق، عندي 2 كيسان ديال الزيت، 2 كيسان ديال السكر، ولكن هنا واحد الكاس ما عمرتوش، درت غير كاس الا ربع، نقصت شوية ديال الحلاوة. غادي نحتاج الماء، نص كاس ديال الماء زهر، عندي كاس عامر مزيان ديال الجنجلان، درت نص كاس مطحون ونص كاس حب، وعندي واحد 2 معالق كبار ديال الزرارع اللي يكونوا محمرين ومطحونين. الزرارع درت البسباس وحبه حلاوه والنافع. عندي 2 حبات ديال البيض، واحد 3 اكياس من الخميره ديال الحلوه، ومعلقه كبيره ديال الزبده، ما يعادل واحد 30 غرام. ودابا غادي ندوزو لطريقه التحضير. فغادي نجيب واحد القصريه او قصعه فاش غادي نخلط. اول حاجه هنا درت واحد الرشه ديال الملح، ومن بعد زدت السكر، وغادي نزيد دوك 2 حبات ديال البيض و2 كيسان ديال الزيت وديك المعلقه ديال الزبده. فبالنسبه للسكر يعني الوصفه الاصليه راه فيها 2 كيسان في الكيلو، ولكن انا هنا نقصت واحد شويه، واللي بغى يزيد عادي ينقص، فيقدر يدير غير كاس ونصف او يدير غير كاس واحد، حيت كاين بزاف ديال الناس اللي ما كتعجبهمش الحلاوه او فيهم السكر فيقدروا ينقصوا السكر. صافي غادي نخلط هاد المكونات مزيان حتى ينسجموا مع بعضهم وتذوب ديك الزبده جيدا. بالنسبه للزبده اللي استعملت هنا، فاستعملت الزبده ديال البواطه. من بعد ما خلطتهم جيدا غادي نزيد داك الجنجلان والزرارع. بالنسبه للجنجلان فحمروه حيت كيعطي واحد المذاق زوين ملي كيكون محمر. فكما قلت لكم النص طحنطو والنص خليته هكاك حب. ومن بعد زدت نص كاس ديال الماء زهر، ومن بعد غادي نزيد الماء. فانا درت غير نص كاس. فبالنسبه يعني الكميه ديال الماء ما بين الماء العادي وما زهر راه كاس ديال الماء، يعني هاد الكميه كانت كافيه باش نجمع داك الكيلو ديال الدقيق. ولكن نتوما عينكم ميزانكم. فراه الكميه ديال الماء كتبقى حسب النوعيه ديال الفرينه، واش كتشرب ولا ما كتشربش، وحتى الحجم ديال البيض يعني واش كبير ولا صغير. الا جاكم العجين عاد قاصح فتقدروا تزيدوا شويه ديال الماء على نص كاس. صافي من بعد ما خلط دوك المكونات مزيان غادي نبدا نزيد الدقيق والخميره ديال الحلوه. فدرت الدفعه الاولى ديال الدقيق وديك الخميره ديال الحلوه، فدرت 3 ديال الاكياس ما يعادل 24 غرام. يعني كنبداو هكا ندخلوا دفعه مور دفعه حتى نساليو داك الكيلو ديال الدقيق. المهم العجينه خاصها تكون شويه رطبه باش تساعدكم هكا في التحربيل. الا كانت قاصحه فغادي تعذبكم في الخدمه. هنا كنوريكم يعني داك الكاس ديال الماء راني ما درتوش كامل، درت منه غير نص كاس. صافي هذا هو القوام المناسب، يعني العجينه كتحربل بكل سهوله. وصافي من بعد ما جمعتو فما غادي ندلكو ما والو، حيت غادي ندوزو في هاد الماشينه. ولكن الا ما كانتش عندكم فضروري ما تدلكوا العجين ديالكم واحد شويه. غادي ندوز كاع ديك الكميه ديال العجين في الاول، عاد المره الثانيه غادي نبدا نشكل